عطاني هنا قال لي existiert eine Fourier transformiert في الفونكسيون هذه. الفونكسيون هذه نعم باش نقول لك b de t u de t mit b بوزيتيف. باهي انا شنو لازمها تكون؟ لازمها تكون بشخنك الفونكسيون هذه معناها توفى. فهمت شو معناها؟ في مش فونكسيون هذه وانا شو معناها نقص لازم نحسب ها بروفونك مكتوب هنا موان انفيني انتغرال موان انفيني بلس لانفيني نتاع الفونكسيون ترى ما هذه فونكسيون تاعي اف دو تي هذيك نعمل موان انفيني بلس لانفيني تاع الفونكسيون هذيك ونشوفها كان اقل من الانفيني ولا ايش معناها اقل من الانفيني ولا معناها راهي باش خانكت. اوكي دونك هذاك باش نعمل انا وشكون هي فونكسيون او هي هذه وشكون الاكسبوننسيال دو بي هي هذه وش تعطيني تو هذه فوا هذه. دونك انا كني دونك هذا كله فوا زيرو دونك الاحمر كله زيرو في الاخضر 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 دونك كلها زيرو هنا ومن بعد باش تعطيني كلها ان دونك ان في الاخضر ان في الاخضر ان في الاخضر ان في الاخضر تعطيني الاخضر دونك هكا الفونكسيون تجي. فهمت؟ واضحه؟ معليش تاع الاول الاخضر في الزيرو خاطر صفر في الاخضر صفر في الاخضر لك في الصفر الاو هو خاطر واضحه تاع الفونكسيون علاش هكا حمراء. شوفوا تاع الانتغرال نتاع هذه اسكو باش خانت ولا باهي. alors donc هيا moins l'infini plus l'infini t'as l'exponentielle de b de t u de t dt باهي. وبيسك الفونكسيون هذه تبدا من الزيرو حتى لانفيني دونك نجم نحط هنا من الزيرو حتى لانفيني تاع l'exponentielle de b de t وهذا بيسك الفونكسيون تاعها الاو تاعها ايكال 1 دونك نجم نحط هذه 1 هكا داكوغ دونك فوا 1 dt. فهمت؟ اوكي دونك توا باش نعمل كالعاده باش نديريفي على تي والبريميتيف تاع الاكسبوننسيال هي الاكسبوننسيال كواكو نحط اللي مش تي 1 سور الحاجه هذيك دونك توا بتجيني 1 سور بي اكسبوننسيال دو بي تي مره في الانفيني ومره في الزيرو. اوكي في الانفيني مش موان دو بي وذاك شباب كمان l'infini sur b. Voilà, donc 1 sur b marra exponentielle de b fois l'infini, donc l'infini, moins 1, donc on a l'infini. Or on a طلعت l'infini, donc on ne حبيش l'infini يعني. donc ماهيش نجمش نعمل ما عنديش فورير ترانسفورماسيون. فهمت؟ اي يوفى الحب عاد. باه مازلنا كملناش على فوق اكزيست اخر قال تو باش نزيد دي فورير ترانسفورمي دو فور اكسبوننسيال دو ا دو تي u دو تي وقت اللي نفس فونكسيون او وقت اللي ا نيجاتيف. اوكي فهمت؟ اي شو معناها؟ معناها حسب ما نفهم ما احنا قلنا اكسبوننسيال دو اكس تتصور هكا اوكي الوغ والاكسبوننسيال دو موان اكس تتصور هكا باهي. ليه عاد في شغلك تشوفي انا اي توا نعاود لك دونك كذا ولا فهمتها ولا فهمتهاش؟ اكسبونسيال دو موان اكس تهبط لوط شنو اللي باش تعاود؟ اي فهمت علاش تهبط لوط هكاكا خاطرها موان البروسيني موان وعلاش مش علاش ما عملتش هكا معناها علاش ما عملتش هكا هذيك لونبليتو كي تبدا قدامها تاع لوط موان اكسبوننسيال دو اكس هكا صحيت. اوكي تو كيف دونك الكام تاعنا قبيله خدمنا الاو هذه مع هذه وتوا باش نخدمو نفسها اما مع اللوطاني هذه مع
هذي اوكي. دونك شنو تعطيني هذا الكل زيرو لهنا الكل ومن بعد تعطيني الزرق دونك تمشي هكا فهمت. اي اوكي نحسب الانتجرال نتاعها كالعاده من موا لانفيني بلس لانفيني اكسبوننسيال دو ا تي u de t dt هي l'intégrale من 0 plus l'infini donc خاطر يبدا من 0 دونك نحطو هذاك ايكال 1 فوا ني وهذاك دي تي والاكسبوننسيال تبقى ا دو تي. معايا ولا ماكش معايا؟ معاك. تعبني ولا تحبنيش؟ بحبك كتير. قد كتير قد ليك كم دونك تو باش نعملو نديريفيو على تي دونك نخلي تي 1 sur a exponentielle a de t mais 0 plus l'infini. Donc 1 sur... طب باش نعمل exponentielle de l'infini. exponentielle à l'infini or que a négatif معناها كان moins l'infini فهمتها؟ اي اللي هي moins l'infini exponentielle de moins l'infini زيرو. اللي هي 0 donc هذا هي 0 moins exponentielle de 0 هو 1 donc moins 1 هذيك انتجرال بار. donc هذا هي moins مش انتجري بار عندها فوريه الاكزيست معناها فعندها فونكسيون تاعها فوريه فهمت. الاخرى ما نجموش ندبروها معناها حد اذا تقولي لا تبرو ولا شيء ماكش تلقاها جمله فهمت نحطوهاش ما تنجمش تحكي عليها جمله فهمت. هذا هي الاكزيست وتوا الكيسيون تاعنا اللي احنا باش نلقاوها فهمت. اوكي دونك عندنا قاعده تقول لي كي تحب انت ايش نحبوا احنا اف دو اوميغا هذه ولا اف دو اوميغا هو القاعده. الو اي نقول لك القاعده هاي انتو دو بي لا هذيك من اف دو تي باش تعدى الاخرى دو بي لا فماش دو بي فما شيء تدخل ديريكت عليها بالانتجرال مول انفيني قد قيدوا اف دو تي اكسبوننسيال مويوت اوميغا تي دي تي باهي. هذي تحكي لي اون جينيرال ولا تحكي لي بتاع الاكسبوننسيال؟ لا نحكي لك يبدا عندي فونكسيون لحظة خاطر يظهر لي انت سور دو بي راكي باش ترجع لها. لحظة فهمت ايش تحكي ذوليت انا غلط. عندي اف دو تي وهذايا 1 سور دو بي ولي فونكسيون تاعي 1 sur 2pi moins l'infini plus l'infini f de oméga تحكي على هذه انت يوت اوميغا تي دي اوميغا ب وزيد فما كامل اخر نفس هذا f de t égale moins l'infini plus l'infini f de f exponentielle يوت de pi f de t d oméga باهي ترافيا اوكي. هذه شكون هذايا انت هنا في الفريكفنس بيرايش تحب تبدا تسايد بيرايش هنا فريكفنس بيرايش تحب تبدا تسايد بيرايش وهذايا انت في تسايد بيرايش تحب تمشي للفريكفنس بيرايش اوكي. انت وقتاش تعرف القواعد هذوما وقت في التابلو بس اكزيستو با الفونكسيون تاعك دونك احنا فينا كا دونك احنا في كا لوطاني نورمالمون اف دو تي نحبو نحطوها في الفريكفنس بيرايش نحطو هذي دونك احنا توا هوني avec f non au contraire احنا هوني عنا f de t égale exponentielle de at u de t قلنا a هي راهي négatif. Donc pour cela
باش نحشيو هذي هوني. واللي هي f de oméga égale à moins l'infini plus l'infini تاع exponentielle a de t u de t fois exponentielle moins iot oméga t dt. وهذا تساوي exponentielle moins l'infini plus l'infini. عنا قاعدة تقول exponentielle de a fois exponentielle de b هي exponentielle de a plus b. donc هذاك علاش نجمع نعطيهم الزوز u de t exponentielle نجم نزيد نحط t en facteur. donc هنا يجيني نحطو moins iot oméga plus a de t dt. وتوا l'intégrale puisque le u الفونكسيون تاعنا نعرف تعمل هكا 0 وهنا تبدا من 0 للانفيني تبدا 1. دونك هذاك علاش نبدا من 0 للانفيني و 1 فوا اللي كتب بالاحمر exponentielle moins iot oméga plus a de t dt. باه توا باهي توا باش نعملو الانتيغرال نتاعها اش يصير البريميتيف نتاعها. دونك هذايا تاع الاكسبونونسيال باش نديريفيو نبريميتيفيوها على تي. دونك الباقي الكل باش يجي 1 sur a moins iot oméga exponentielle de moins iot oméga plus a de t. مرة في الزيرو مرة في الانفيني. في الاكسبونونسيال دونك هذايا عندي ديجا نيجاتيف كلها نيجاتيف. الفريكفنس لازم تكون بوزيتيف خاطر الفريكفنس لازم تكون هكاكا لازم تكون فماش فريكونس نيجاتيف. ومن بعد فوا موان دونك هذا كله نيجاتيف. نعرفو زيدا نيجاتيف حاجه نزيدو نقصو منها حاجه نيجاتيف. حاجه نزيدوها حاجه نيجاتيف نزيدوها حاجه نيجاتيف تقعد نيجاتيف. دونك pour te dire اللي moins l'infini اللي هو 0 moins exponentielle de 1 donc moins 1 هنا fois الكونستانت هذيك اللي مقدمه a moins iot oméga. donc اللي هي 1 sur iot oméga moins a. Voilà.